لما تليفونك يصير بين ايدي يعني كمشتك، وهون بتبلش اللعبة. كمشتك مع توني بارود، السبت بعد الأخبار على MTV.